Salam alaikum, معكم لبنى كي دايرين j'espère que vous allez tous bien. Merci بزاف على les commentaires اللي كتخليو ليا على les vidéos, ça m'encourage بزاف surtout en ces temps très difficiles. ان شاء الله نتمنوا ان هادشي يدوز دغيا. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لي تكنيك لوجيستيك لا سويت اللي هما لي زينكوتيرم. دونك هاد لا بارتي مهمه بزاف في هذا الموديول هذا كيفاش s'il vous plaît concentrez-vous معايا. دونك جو في اسيي ان نسامبليفي او ماكسيموم. الوغ بالنسبه لاول حاجه غنهضروا عليها هي هاد الفوكابولير اللي درت لكم هنايا لان غنحتاجوه من بعد في هاد لابارتي هادي. دونك غنبقاو كنعاودوا هاد الكلمات بزاف، من الاحسن تفهموهم من الاول. الوغ بالنسبه للمانيوطونسيون راه كنت ديجا هضرت لكم عليها، هي المجموعه ديال لي زوبيراسيون اللي كنديروا فيها لومباركمون و ديباركمون. اشنا هو هاد لومباركمون و ديباركمون؟ لومباركمون هي ملي كنشارجيو السلعه في لو موين دو ترونسبور برينسيبال، مثلا الا كنا غنصيفطوها في ان نافير في الماريتيم، ولا غنصيفطوها في لافيون في لايريان، ولا غنصيفطوها في التران في الفيروفيير، ولا غنصيفطوها في رومارك في ترونسبور روتي. ولكن هاد اللي كنهضر عليهم هنا ايفيدامون سي دو ترونسبور انترناسيونال، يعني غنخرجوا من البلاد اللي حنا فيها وغنمشيو للبلاد الاخرى. دونك ملي غنكونوا غنامباركي ولا غنشارجيو هاد السلعه في هاد لي موين دو ترونسبور برينسيبو، تما كتسمى لومباركمون. الديباركمون هي ملي كنديشارجيو السلعه، وصلنا للمرسى مثلا ديال لاريفي، دونك غنديشارجيو هذيك السلعه كتسمى ديباركمون. الوغ نمشيو دابا لغوبتور دو شارج. غوبتور دو شارج هي شحال من مره كنشارجي ونديشارجي السلعه. كنقصد بها هنا ماشي غير لومباركمون ديباركمون، كنقصد بها حتى في لي موين دو ترونسبور برينسيبو. بحال مثلا بغيت نوصل السلعه من لوزين ديال الفوندور حتى للمرسى مثلا، هنا هذا غنديرو سكون ابل بري اشومينمون، يعني غنوصل السلعه من عند الفورنيسور لعند المرسى باش دير الديبار وتمشي للبلاد الاخرى. دونك هذه سي سكون ابل البري اشومينمون، واللي درنا فيها الشارجمون، شارجينا السلعه في الكاميون مثلا باش تشديها للمرسى. الوغ هذه من تما نوصلوها للمرسى عاوتاني غنهبطوها. دونك هنا شحال من مره كنديرو لي روبتور دو شارج، شحال من مره كنشارجيو ونديشارجيو السلعه في واحد لو موين دو ترونسبور. جروباج هي ملي كنجمعوا مجموعه ديال السلع ولا مجموعه ديال لي برودوي اللي غنصيفطوهم وكنجمعوهم كاملين باش يعمروا لينا كونتونور واحد. الوغ غيونيغ ان انسامبل دو كولي. كولي هي كوليه اللي كنا كنهضروا عليها قبل في الاول ديال الموديول، واللي هي مجموعه ديال السلع اللي اونبالي، اللي مجموعه ولا مغلفه في واحد لومبالاج. دونك سوا كارطونه سوا كاس، كلهم هادو كيتسموا دي كولي ولا دي مارشانديز انفويي بار ليكسبيديتور. ليكسبيديتور بالنسبه لينا هنا اما الفورنيسور يا اما ترونسبورتور. ترونسبورتور اللي هو غيصيفط السلعه من واحد البلاصه لواحد البلاصه. Alors, pour compléter la charge d'un conteneur pour la même destination. Donc, le groupage, هي ملي كنجمع مجموعة ديال السلع في كونتونور واحد ولا في يونيتي وحدة باش نصيفطها كاملة لواحد البلاصة. دونك العود باش نبقى نصيفط كل بارتي بوحدها كنجمعهم كاملين وكنصيفطهم. هذيك الشيء سميناها جروباج. مارشانديز جروبي، امبالاج جروبي، يعني كنجمعو كامل في يونيتي وحدة بحال الباليت ولا الكونتونور وكنصيفط كل شيء، ولكن خاص يكون اما غادي كله لنفس البلاصة ولا غادي البلايص متقطعة اللي غتوصل ديما لنفس البلاصة في اون فان كونت. الوغ نمشيو دابا الاساس اللي غنهضروا عليه هما لي زينكوتيرم. الوغ باختصار شنو هما لي زينكوتيرم؟ هما واحد الكلمات تجاريه كتستعمل في لي كونطرا دو فونت انترناسيونال. علاش انترناسيونال؟ فوالا كونطرا دو فونت انترناسيونال جوستومون باش كيكون عندنا واحد اللغه موحده كلنا كنهضروا بنفس لي تيرم. ملي كنقول واحد المفرده كلشي كيفهمها. دونك لي زينكوتيرم كما السميه ديالهم international commercial terms، يعني كلمات دولية تجارية. Alors, هادو, ce sont des termes commerciaux qui rétablissent dans le cadre d'une transaction internationale les obligations réciproques de l'acheteur et du vendeur au regard des risques, des frais et de documents. باش نختصروا هاد الشرح هذا، سي هاد لي زينكوتيرم شنو كيبينوا لينا الواجبات ديال الفوندور وديال لاشتور، وكيبينوا لينا اوسي لي ريسك. يعني بحال دابا مثلا انا ديت لك السلعه من واحد البلاصه لواحد البلاصه، كاينين واحد الاخطار، شكون اللي غيتحمل هذوك الاخطار؟ دونك هذا كيحدد لينا المسؤوليه ديال واحد فين كتبدا وفين كتسالي، باش كومسا كلشي كيكون كلير. داكشي علاش استعملنا هاد لي زينكوتيرم دابا في لي كونطرا دو فونت باش جوستومون ايفيتيو ان يوقعوا دي مالونطوندو، ولا يوقعوا مثلا ان الفورنيسور يطالب من الكليون يغومبورسي في شي حاجه، ولا لاشتور يطالب الفورنيسور ان يعوضو في شي حاجه. دونك هادو كيوضحوا لنا اكثر المسؤوليات ديال كل واحد فيهم. alors il détermine هنا راه واحد ان تي le transfert du risque et des frais
مي با لو ترانسفير دو بروبريتي. الوغ هما كيبينوا هنا كيقول لك انهم كيبينوا الاخطار يعني لي ريسك ولي فخي، يعني كل واحد اش من حاجه غيخلص وشنو هي الحاجه اللي ما غيخلصهاش، ولكن ما كيبينوش لينا امتى كنترانسفيريو الملكيه ديال السلعه. حيت ملي كنكون انا كندير الترونسبور ديال واحد السلعه دونك انا راه عندي الملكيه ديالها وكنتحمل الاخطار ديالها ومخلص لي فخي عليها، دونك اوتوماتيكمون نورمالمون غتكون فيها الترانسفير دو بروبريتي. هذه كيخصكم تستنتجوها لان ما كتكونش واضحه في لي زينكوتيرم. لي زوبجيكتيف الوغ بالنسبه لي زوبجيكتيف ديالهم سي كيما شرحت لكم قبيله définir les droits et les obligations de l'exportateur ou de l'importateur. دونك نحدوا المسؤوليه يعني الحقوق والواجبات ديال كل واحد منهم، ديال المصدر والمستورد. علاش؟ لان خاص كل واحد يعرف فين كتبدا المسؤوليه ديالو وفين كتسالي. déterminer le moment de transfert de risque. اي واحد كيتكلف بواحد السلعه باش يخرجها من واحد البلاد ولا يديها في ترونسبور ولا يدير لها المانيطونسيون، ضروري كيكونوا واحد الاخطار، اخطار انها تخسر، اخطار انها توضر شي حاجه، تشفر شي حاجه. دونك هنا كنكون مسؤول عليها وكتكون عندي الملكيه لا بروبريتي. ما حدي كنهز هذيك السلعه باش نديها لواحد البلاصه، يعني عندي المسؤوليه ديالها وعندي الملكيه ديالها. كيفاش كتكون عندي الملكيه ديالها؟ بدوك الوراق لي دوكيمون دو ترونسبور اللي كنا هضرنا عليهم، كونيسمون ماريتيم، ال تي ا، lettre de voiture ainsi de suite. دونك هادوك هما اللي كيعطيوني الملكيه انني مخرج هذيك السلعه قانونيا. من بعد ملي كنكونوا كلنا عندنا واحد يعني واحد لونغاج موحد، لونغاج كومان اللي هو ميم طون كلنا كنفهموا نفس الحاجه. مثلا ملي غنقول لك فاس ولا غنقول لك اكس دبليو غتفهم نفس الكلمه بحال قلت لك كتاب، كلشي عارف شنو هو كتاب. دونك لوجيكمون ما كان ايفيتيو لي مالونطوندو ولا خطر ان مثلا واحد ما يفهمش لا ريسبونسابيلتي ديالو ولا يكون سوء تفاهم ولا او ميم طون يكونوا دي كونفلي، يكونوا مشاكل ما بيناتنا. اخر حاجه هي نحدوا المسؤوليات ديال المانيطونسيون كما شرحت لكم قبيله، امباركمون ديباركمون شارجمون ديشارجمون اي دي دوان. كاينه الدوان اكسبور وكاينه الدوان امبور، يعني ملي كنبغي نصيفط واحد الحاجه نصدرها وملي كنبغي نستورد واحد الحاجه كيكونوا خصنا ندوزوها في لا دوان. دونك هنا لي ريسبونسابيلتي ديال لي دو بارتي كيكونوا محددين من لي زينكوتيرم. الانكوتيرم اللي هضرنا عليهم قبيله هما 11 انكوتيرم اللي خدامين بهم دابا ديال 2010. نورمالمون كانت دارتهم لا شامبر دو كوميرس انترناسيونال اللي سي سي اي en 1936، مي وقعوا بزاف ديال لي شونجمون وفينالمون حنا دابا اون ترافاي افيك 2010. كاينين دي شونجمون بساط بزاف اللي وقعوا في 2020 ولكن سا نانفلونس با هاد دي زينكوتيرم، يعني لو سونس ديالهم المفهوم ديالهم و لي زوبيراسيون اللي فيهم بقاو كيما هما. دونك كاينين 11. كاين اكس وركس اللي هي الاولى هذه ليفريزون ا لوزين. الوغ كاين اف سي ا فري كارير كنقول ليه هو فرانكو ترانسبورتور. كاين فاس فري الاند سايد شيب يعني فرانكو لو لون دو نافير. كاين فوب فري اون بورد اللي هي فرانكو ابور باردون. سي اف ار كوست اند فريت اللي هو لو فريت، كوست اللي هي لو كو اي فريت. الوغ سي بي تي كاريج باي تو دونك بور باي جوسكا. CIF اللي هي Cost and Insurance Paid To اللي هي coût, assurance et frais. CIP Carriage and Insurance Paid To pour payer assurance comprise jusqu'à. DAT اللي هي Delivery at Terminal rendu au terminal. DAP Delivery at Place rendu au lieu de destination. Et DDP finalement Delivered Duty Paid rendu droit acquitté. الوغ هنا كاينين 11. دونك نمشيو دابا باش نشرحوا كل واحد منهم. باش نديروا هذا الشيء غادي نستعملوا واحد الشيما هادي باش تفهموا اكثر. الوغ بقاو معايا انا غنشرح لكم دابا هاد لي زينكوتيرم بهاد الشيما هذا. الوغ شوفوا معايا مزيان. دونك هنا اول انكوتيرم اللي هضرنا عليه هي او اكس دبليو اوزين. الوغ باش نشرحوا كاع لو كونتكست ديال الشيما. دونك هنا ديبار عندنا من عند الفوندور اللي هو ليكسبورتاتور، لاريفي عند لاشتور اللي هو لامبورتاتور. هذا هو السيركوي كامل اللي غتاخذوا السلعه باش توصل لينا من عند الفوندور الاول لعند الكليون اللي هو لاشتور. اوكي دونك نمشيو الاول انكوتيرم. قلنا هاد لي زينكوتيرم كيحدوا لينا لي ريسبونسابيلتي ديال كل واحد. دونك تبعوا معايا دابا مزيان. اول حاجه ملي كتجينا الكوموند من عند لاشتور اللي هو الكليون، هنا ملي كيقول لك الفورنيسور غيبيع لك ب اكس دبليو بهاد لينكوتيرم اشنو كيقصد؟ انه ما باغيش يتحمل مسؤوليه بزاف. دونك غادي يصايب لك السلعه اللي كومونديتي،
غي اونباليها وغيوقف تما. ريسبونسابيلتي ديالو سالات، غيستوكي السلعه وغيتسناك انت تجي تهزها من عنده من لوزين ديالو. دونك ديك الساعه من لومبالاج المسؤوليه كامله اللي بقات السيركوي كامل غيديروا الكليون. اوكي، نمشيو دابا لهاد اف سي ا. الوغ اف سي ا قلنا فري كارير، يعني كنتفقوا على لو ليو دو ترونسبور. هنا اشنو غيطرا؟ حيت دابا ملي كنقول لكم اف سي ا يعني غنديروا كاع داكشي اللي قبل وغنوقفوا هنا. عاوتاني هنا الفورنيسور شنو غيدير؟ غيصايب لينا السلعه، غادي اونباليها، غادي يديرها لينا في الكاميون اللي غيديها للمرسى ولا غيديها لايروبور ولا غيديها لاجونس فيروفيير ايتترا، وغيشارجيها وغيديها، غيدير سكون ابل بري اشومينمون، يعني غيديها من لوزين ديالو ترونسبور طريق كامله حتى يوصل للمرسى. ملي غيوصل للمرسى غيخلص المرسى ولا لايروبور ايتترا على حسب فين غادي يديها، غادي يخلص لا دوان اكسبور. دونك ملي غيخلص لا دوان اكسبور سالات الخدمه ديالو هنايا. دونك ما غاديش يديشارجيها لك من الكاميون، غتبقى في الكاميون حتى يجي اللي يديشارجيها لك من الكاميون. دونك لا سالات الريسبونسابيلتي ديال الفورنيسور، غتجي الريسبونسابيلتي ديال الكليون. اوكي، دونك هادي هي اف سي ا. نمشيو للفاس فري الاند سايد شيب، كنقصدوا بها كنحطوا لك السلعه عند النافير حدا الباطو. هذا سي بيرمون ان انكوتيرم ماريتيم، كيتستعمل غير في الماريتيم صافي، ما كيتستعملش في مود اخر. الوغ هادو كيتستعملوا في كاع لي مود. الوغ فاس دونك قلنا يحط لك السلعه عند النافير. الوغ غنبداو عاوتاني من الاول. الفورنيسور غيصايب لك السلعه، غي اونباليها، غي يشارجيها لك في الكاميون اللي غيدير الترونسبور، غيديها لك الطريق كامله يعني البري اشومينمون من لوزين حتى للمرسى. ملي غتوصل للمرسى غيدوزها في لا دوان وغيديشارجيها لك من الكاميون. دونك دابا ما بقيناش غير في يخليها لك في الكاميون مشارجي وتجي انت تهبطها. فاس انت هو اللي غادي يهبط لك السلعه. دونك الفورنيسور يتكلف حتى بالديشارجمون. دونك ملي غيهبطها يحطها لك هنايا في الكي اللي هو شي يقولوا ليه الرصيف. دونك غيحطها لك في الرصيف ديال المرسى باش انت ديك الساعه تجي تهزها تشارجيها. دونك هنا سالات لا ريسبونسابيلتي ديالو فاش حط لك السلعه في الكي. اون فوا غيحطها لك il va revenir ولا retourner l'usine ديالو، وانت ديك الساعه الكليون غتكمل من هنا. يعني هاد لوبيراسيون كامله تابعه للكليون. نمشيو دابا لينكوتيرم فوب. الوغ فري اون بورد. علاش كنقولوا فري اون بورد؟ يعني انا غنتكلف لك بكاع لوبيراسيون كامله حتى نشارجي لك السلعه في الباطو. الوغ هنا فوب هذا حتى هو سي ان انكوتيرم ماريتيم، ما كيتستعملش الا في الماريتيم. يعني الا درتوه في لايغيان ولا الفيروفيير ولا روتي سي فو، سي كومبليتمون فو. حيت ديجا هادي كنقولوا ليه فري لوند سايد شيب. شيب راه هي نافير. فري اون بورد، بورد ديال كوا؟ بورد ديال نافير اوسي. دونك هنا عاوتاني فوب غادي نديرو نصايبوا السلعه، يعني كنهضر على الفورنيسور، نصايبوا السلعه نومباليوها نشارجيوها في الكاميون، نديروا ليها البري اشومينمون اللي هي الترونسبور قلنا من لوزين حتى للمرسى، نوصلوا نتكلفوا بلا دوان اكسبور، نديشارجيو السلعه من الكاميون نحطوها. وهنا اشنو اللي غيتزاد؟ غنشارجيو هاد السلعه اللي حطينا هنا غنشارجيوها في لو نافير على حسابنا. دونك سوا المسؤوليه ديال الشارجمون باش ما طرا لها حتى شي حاجه، اي اوسي لي فري، يعني حنا اللي غنخلصوا هاد لوبيراسيون كامله من هنا حتى الفوب، حتى تطلع السلعه في النافير وتشارجا كامله. دونك هنا سالات الريسبونسابيلتي ديال الفورنيسور فاش شارجا لك السلعه هنا، انت ديك الساعه لوبيراسيون كامله عاوتاني غيكملها الكليون. نمشيو لينكوتيرم الاخر. الوغ هنا كاين واحد دو زينكوتيرم مختلفين، كاين سي اف ار وكاين سي بي تي، عندهم نفس المعنى. الفرق فين كاين هنا سي كو سي اف ار كيتستعمل غير في الماريتيم، سي بي تي كيتستعمل في لايغيان في الغوتيي وفي الفيروفيير. دونك ملي تبان لكم سي اف ار سي فادير سي ماريتيم، سي بيرمون ماريتيم. بالك سي بي تي سي ان اوتر مود، هادي كتستعمل في كاع لي مود. الوغ نمشيو لهاد سي اف ار شناهي. دونك نبداو عاوتاني من الاول نفس الطريقه. غنصايب لا كوموند، غنأومباليها، غنديرها في الكاميون، غنترونسبورتيها، غتوصل غنديشارجيها. مي افون خصني نكون درت لا دوان اكسبور، نشارجيها في الباطو. ولكن هنا دابا شنو غيتزاد؟ غندير سكون ابل لو ترونسبور برينسيبال، يعني السلعه من هاد البلاد
ديال الديبار اللي هو كيتسمى البور دومباركمون اللي هضرنا عليها قبيله، غنديها حتى البور دو ديباركمون. دونك غنديها حتى لا ديستيناسيون، البلاد فين غتمشي هاد السلعه هادي. دونك يعني غير لو فريت برينسيبال من هاد البلاد حتى لهاد البلاد، بحال نقولوا يقطع البحر. الوغ ملي غتوصل دونك هنا سالات لا ريسبونسابيلتي ديالي ديال الفورنيسور. هادي سي اف ار. سي بي تي نفس الحاجه، غير هنا ما كنهضروش على الماريتيم، كنهضروا على اوتر شوز. دونك ملي كنبغيو نستعملوا هاد سي بي تي كنديروا او اكس دبليو اف سي ا وكنقزوا هاد فاس وفوب ما كتكونش، كندوزو نيشان للسي بي تي. علاش؟ حيت هادو قلنا ماريتيم ما كيتستعملوش. بحال مثلا شارجيت السلعه في الكاميون وصلتها هنا، ما غتوصلهاش للبور، غتوصلها لايغوغار مثلا الا كانت غادي تمشي في سميتو في لافيون، ولا غنوصلها لون اجونس ديال الاير ولا ديال الترونسبور روتيي. ليسونسيال من اف سي ا غندوزو نيشان للسي بي تي، يعني اف سي ا غتجمعها غدير زائد الفخيط برينسيبال ايريان ولا روتيي ايتترا، وغتعطيك نيشان سي بي تي. يعني ملي غتديشارجي السلعه غادي تهزها نيشان، غتحطها في لافيون ولا غتحطها في الترونسبور فيروفيير ولا غتحطها في ان رومورك باش دير الديبار. اوكي دونك هادو قلنا غير ماريتيم، هذا وهذا سي بور تو لي مود دو ترونسبور. نمشيو دابا لينكوتيرم سويفون اللي هو سي اي اف. الوغ كما قلنا قبيله هذا غير ماريتيم، حتى هذا غير ماريتيم. دونك هنا قلنا شارجينا السلعه، صايبناها، شارجيناها هنايا باردون، درنا ليها ترونسبور برينسيبال. هنا دابا كتزاد لاسيورونس. الوغ نورمالمون لاسيورونس كتكون يا اما عند الكليون يا اما عند ليكسبيديتور اللي هو الفورنيسور يا اما عند ترونسبورتور. مي هنا ملي كتختار انك تبيع للكليون سي اي اف اوبليغاتوارمون خاصك تكون دير اون اسيورونس دو ترونسبور. دونك كيولي شارجيتي السلعه امباليتيها ايتترا، قديتيها حطيتيها ليه في النافير، درتي بها ترونسبور برينسيبال، مي اوسي دوران هاد لو تراجي كامل خاص تكون عندك اون اسيورونس. داكشي علاش كنسميوها سي اي اف. اوكي الوغ دابا نمشيو للسي اي بي. سي اي بي كيما السي اي اف نفس لو كونسيبت، كيتزاد على الترونسبور برينسيبال انترناسيونال اما ايريان ولا فيروفيير ولا روتي، كتزاد عليهم لاسيورونس اوسي. دونك درنا هاد لي زوبيراسيون كاملين، نقزنا فاس وفوب لان قلنا غير الماريتيم. في سي اي بي كنزيدو على السي بي تي لاسيورونس. دونك لاسيورونس بوندون هاد لو تراجي من الديبار حتى لاريفي. الوغ نمشيو للدي ا بي دابا. الوغ قبل من الدي ا بي خصنا نهضروا بعدا على الدي ا تي. علاش؟ لان كاين واحد الفرق ما بين هادو بجوج، واحد الفرق بسيط. انا الوغ دي ا تي شنو هي؟ هاد دي ا تي هي ديليفري ات تيرمينال، وهادي ديليفري ات بليس. ديليفري ات تيرمينال يعني كنليفري ديما في تيرمينال شنو هو البور اللي وصلت ليه. بحال دابا هنا وصلت لهاد لو بور، وهادو بعدا باش قبل ما نكمل دي ا تي ودي ا بي ودي دي بي كيتستعملوا في كاع لي مود حتى هما. اوكي دونك هادو ما كاينش فيهم مشكله. دونك 4 ديال لي زينكوتيرم اللي كيتستعملوا غير في الماريتيم هما فاس وفوب وسي اف ار وسي اي اف. لو ريست كله كيتستعمل في لي مود دو ترونسبور. الوغ دونك الدات قلنا ديليفري ات تيرمينال، يعني الفرق اننا ديما فاش كنوصلوا للمرسى ولا فين كتوقف الطياره لايغوغار ولا ديال ترونسبور روتي ولا تيرمينال اوسي ديال الفيروفيير، ديما كنقولوا كنسميوها الدات. علاش؟ لان التيرمينال ديالك هو تما، دونك تما فين كتوقف. الوغ نبداو من الاول. درنا امبالينا السلعه، صايبناها امباليناها، درنا بها البري اجيمينمون، دوزناها في لا دوان، درت ترونسبور برينسيبال، وصلت لهنا خصنا نديشارجيوها. دونك الدي ا تي هي ملي كتوصل السلعه في البور ولا في كما قلنا في لي زوتر مود دو ترونسبور وكنديشارجيوها وكنحطوها تما. حطيناها في التيرمينال، يعني حطيناها بحال بحال التيرمينوس حنا اللي كنقولوا ملي كتوصل الطوبيس اش كيديروا الناس كيهبطوا. دونك حتى هنا ملي كتوصل السلعه كنهبطوها كنحطوها في المرسى ولا كنحطوها في لي زوتر مود دو ترونسبور كاملين فين وصلنا. دونك هنا سالات لا ريسبونسابيلتي ديال الفورنيسور، يعني دار هاد لوبيراسيون كامله من او اكس دبليو حتى للدي ا تي. من بعد ملي كيديشارجيها هنايا وكيحطها
كتبدا لا ريسبونسابيلتي ديال الكليون، هو خاصو يكمل، يعني خاصو يهز السلعه من المرسى مثلا ويديها في الترونسبور اللي كيتسمى بوست اشومينمون، يعني وصلات السلعه لا ديستيناسيون غنديروا لها البوست اشومينمون، دونك غنديها حتى لوزين ديالو. الوغ هنا دونك دي ا تي كما قلنا هاد لوبيراسيون كامله اللي قبل دارها الفورنيسور وما تبقى غيديروا الكليون. نمشيو دابا للدي ا بي. علاش داير لكم هنا الدي ا بي وهنا الدي ا بي؟ حيت شي مرات في الدي ا بي كتسمى ديليفري ات بليس، يعني كنحددوا البلاصه فين غنليفريو السلعه ملي توصل. الوغ شي مرات ملي كتوصل السلعه كيكونوا دي زونتريبو دو ستوكاج في هذا التيرمينال هذا، في هذه البلاصه هذه فين حطينا في المرسى مثلا فيها دي زونتريبو دو ستوكاج، فيها بلايص اللي كنستوكيو فيهم السلعه. الوغ داروا لكم هنا دي ا بي لان شي مرات غتبقى نيت في المرسى ما غتخرجش من المرسى، اوكي، غتبقى تما حتى يجي شي واحد يهزها. من نتوما عقلوا غير على هادي ان دي ا بي ديليفري ات بليس، ملي كتوصل السلعه للمرسى ولا الاوتر مود دو ترونسبور كنخرجوها ونديوها لواحد البلاصه، سواء نديوها كما قلنا لي زونتريبو دو ستوكاج، سواء كنديوها ديريكتومون لواحد البلاصه اللي الكليون يهزها منه، او لا نديوها ديريكتومون لوزين ديالو. ليسونسيال ديليفري ات بليس كيكون عاطيك الكليون فين غتليفري ليه السلعه، واحد البلاصه محدده، تيرمينال كيقول لك في المرسى ولا البلاصه فين وقفت السلعه، هنا كيقول لك في واحد البلاصه محدده، يعني ماشي بالضروره في البور فين وقفتي، ولكن تقدر تخرجها لبلاصه اخرى، لواحد الماغازان ولا واحد لونتريبو ولا اي بلاصه اللي اتفقتوا عليها في الاول. دونك هذه هي ديليفري ات بليس. دونك هنا عاوتاني غيدير الفورنيسور هاد لوبيراسيون كامله ملي غيوصل لهنا. غيوصل هنا يديشارجي السلعه في التيرمينال، باش ندوزو للدي ا بي خاصو عاوتاني يشارجيها في الكاميون اللي غيدير الترونسبور ياك، ويهز هاد السلعه ويديها، يدير سكون ابل بوست اشامينمون، يعني يهزها من هاد البلاصه فين ديشارجات وديناها حتى البلاصه فين اتفقنا. دونك لو تراجي كامل زائد الشارجمون على حساب الفورنيسور. الوغ كاين واحد الاختلاف هنا، كاين اللي كيقول لك الديشارجمون يعني ملي توصل للبلاصه فين خاصك تحط السلعه خاصك ديشارجيها، يعني كنهضر على الفورنيسور. الوغ كو نو، هذيك ماشي الريسبونسابيلتي ديال الفورنيسور، هذيك ولات الريسبونسابيلتي ديال الكليون على حساب هاد لي زينكوتيرم. على حساب هاد لينكوتيرم دي ا بي كيقول ان الديشارجمون من الكونتينور ولا من الكاميون ملي توصل السلعه عنده لوزين سي لا ريسبونسابيلتي ديال الكليون، ماشي لا ريسبونسابيلتي ديال الفورنيسور، الا اتفقوا على ان الفورنيسور يديرها، هذيك الساعه ما كيكونش مشكل. الوغ بقى لينكوتيرم من الاخر، دونك دي دي بي ديليفري ديوتي بيد. هنا الفورنيسور كيدير لوبيراسيون كامله دو ا من او اكس دبليو ا زد اللي هي دي دي بي، يعني كيصايب لك السلعه، كيديها، كيدير لها البري اشومينمون، كيدوزها في لا دوان، كيدير الترونسبور برينسيبال، كيدير اوسي ديباركمون باردون مني توصل السلعه، كيدير لها لو ترونسبور ولا البوست اشومينمون حتى يوصلها لعندك زين، و اون ميم طون كيتكلف لك بلا دوان امبور، يعني كيخلص وكيتحمل المسؤوليه ديال انها يدوزها لك في الديوانه قبل ما تدخل السلعه لعندك لوزين. دونك هنا سالات لوبيراسيون ديال لي زينكوتيرم. بغيت نحدد غير واحد لي دو بوين مهمين. الوغ ملي كنشارجيو السلعه، ملي كنبغيو نهزو السلعه ونحطوها هنايا في هاد الكاميون كتسمى شارجمون، ملي كنبغيو نهبطوها كتسمى ديشارجمون. باغ كونطخ ملي كنكونوا كنهضروا على ترونسبور برينسيبال، يعني سواء ان نافير سواء ان افيون سواء ان ترونسبور روتيي، راه كما قلت لكم قبيله في الاول ديال الشرح كنسميوها لومباركمون. ملي كنهزو السلعه من هنا ونطلعوها في النافير ولا تسميتها لومباركمون، داكوغ. ملي كنبغيو نهبطوها من النافير ولا الموين دو ترونسبور برينسيبال كيولي سميتها ديباركمون. دونك ترونسبور برينسيبال شنو هو؟ كما قلت لكم هو المود دو ترونسبور انترناسيونال، اما هذا راه مود ناسيونال. حنا مثلا حنا هنا في المغرب من لوزين ديال الفوندور حتى للمرسى راه حنا في المغرب، دونك هذا سميتو ترونسبور ناسيونال، دونك كنسميوها شارجمون. ملي كنوليو غنخرجوا من البلاد من المغرب مثلا نمشيو لاسبانيا ولا نمشيو لشي بلاصه اخرى ولا سميتو ترونسبور برينسيبال ولا لو فريت، لو فريت اف ار او تي. دونك هنا ولينا نخرجوا من هاد البلاد ونمشيو لبلاد اخرى. هنا فين كنقولوا لومباركمون ديباركمون ملي توصل السلعه. هنا ملي توصلت السلعه لو بور عاوتاني داريفي ولا بور دو ديباركمون كما كيسميوه، دونك هنا غتولي عاوتاني ترونسبور باردون ناسيونال. دونك لان وصلنا للمرسى، وصلنا لو بي اللي بغينا، غنهزو السلعه غير غنديوها من المرسى لعند الكليون. دونك هنا ولا سميتو ترونسبور عاوتاني ناسيونال.
اوكي. دونك نرجعوا لهنايا لي زينكوتيرم، غتلقاو هنا انني درت لكم هاد الشرح اللي قلت لكم دابا راه هو اللي كاين تمايا. علاش كتبت لكم هاد الشرح هنايا؟ سي جوست باش تفهموا. الوغ انا غير باش ما نطولش لا فيديو بزاف، لان راكم عارفين هاد الايام الانترنت شحال ثقيله، دونك حاولوا تقراوها اتيت غوبوزي. و دو توت مانيير انا من بعد غادي نحط لكم لتحت في هذا الباراغراف هذا غادي نحط لكم كل انكوتيرم اشنا هما لي شوز اللي فيه. دونك يسوفي انكم تقراو غادي تفهموا راسكم، تبعوا الشرح اللي شرحت لكم وغادي تفهموا اكثر. نمشيو دابا لو كلاسمون دي زينكوتيرم. الوغ كيما قلت لكم قبيله كاينين دي زينكوتيرم اللي غير ديال الماريتيم، وكاينين دي زينكوتيرم اللي المود دو ترونسبور كامل. دونك قلنا قبيله 4 ديال لي زينكوتيرم اللي هما فاس، FOB, CFR ou CIF. وهنا تو مود دو ترونسبور. دونك كاين UXW, FCA, CPT, CIP, DAT, DAP ou DDP. دونك هادو كلهم دي مود دو ترونسبور سميتو اللي كيهضروا على كاع لي مود دو ترونسبور. الوغ نمشيو لهنا لا ليفريزون ديريكت. لا ليفريزون ديريكت سا فدير هنا كيجي الفورنيسور كيدي واحد السلعه حتى لواحد البلاصه وكيحطها لك ديريكتومون كتجي تاخذها. دونك هذه ليفريزون ديريكت. الوغ XW, XWorks, DAT delivery at terminal, delivery at place ou delivered duty paid. دونك هنا هادو كلهم سي بلايص محددين كيجي الكليون يهز فيهم هاد السلعه هادي. الوغ ليفريزون انديريكت سي كيكونوا بزاف ديال لي زانترميديير اللي كيدخلوا لينا في هاد لو بروسيس هذا. الوغ FCA, FAS, FOB, CFR, CPT, CIF ou CIP. نمشيو لهنا. الوغ لا فامي ديال هاد لي زينكوتيرم غتشوفوا غير الكلمه زعما كل انكوتيرم باش كيبدا. الوغ اللي كيبدا لو جروب او دونك باديه ب اكس وركس، اف باديه ب اف دونك اف سي ا فاس اي فوب، جروب سي باديه ب سي عاوتاني سي اف ار. هنا دابا نصح لكم هذا الخطا هذا، هنا سي اي اف سي بي تي اي سي اي بي. لو جروب دي كلهم دي ا تي دي ا بي و دي دي بي. فوالا. الوغ بالنسبه لي ريسك هنايا كيحدد لينا هاد لي زينكوتيرم امتى كيكون لو ريسك في لو ديبار وامتى كيكون لو ريسك في لا فان ملي كيوصل السلعه. الوغ هنايا كما كاتبين لكم هنا la cotation de départ, c'est-à-dire que les biens sont pris en charge par le transporteur principal pendant le transit international au risque de l'importateur. يعني هنا l'importateur هو اللي كيتحمل المسؤوليه اكثر. الوغ UXW FCA لان هنا الفورنيسور ما كيدير حتى شي حاجه تقريبا. FCA FAS FOB CFR CIF CPT و CIP. وهنا ملي كتوصل السلعه كيولي مسؤول عليها الفورنيسور. دونك DAT DAP و DDP. هنا اغلبيه ديال المسؤوليه كيتحملها الفورنيسور، وهنا اغلبيه ديال لي ريسك والمسؤوليه كيتحملهم لو كليون. الوغ نمشيو لهنايا. دونك هذا هو الشيما اللي شفنا قبيله. حاولوا تشوفوه مزيان راه غتلقاو انه مشروح مزيان ومبين كلشي تمايا. الوغ باش نهضروا على لو كالكول اللي هو الاساس في هذا الموديول. دونك هنا الكالكول كيدخلوا فيه بزاف ديال لي كومبوزونط. الوغ اول حاجه درتها لكم هنا هي لومبالاج لو ماركاج دو لا مارشانديز. الماركاج كما قلنا هي ملي كنديروا واحد بحال واحد طومبون في السلعه، الا كانت مثلا فراجيل ولا فيها شي حاجه كتهرس ولا فيها شي حاجه لي انفلامابل يعني كتشعل فيها العافيه. دونك خاصها ضروري نديروا فيها لو ماركاج. ليتيكتاج بوحدو لان كنلصقوا اون ايتيكيت اللي فيها لو نومبر دو كولي، ناتور ديال السلعه، منين جايه، فين غاده، ايتترا. الوغ لومبالاج et le marquage ديال السلعه. دونك هذا كيدخل حتى هو في الحساب. شارجمون كاميون ولا فاغون، امبوتاج ديال كونتونور، اون يوزين او انتريبو دو ديبار. دونك اي اوبيراسيون ديال شارجمون ايتترا حتى هي خاصها تكون. بري اشيمينمون او بور ا لايروبور ايتترا. فورماليتي دوانيير، باساج بورتوير. هذه شي مرات كنخلصوا بحال دي تاكس فاش كنبغيو ندخلوا للمرسى كنخلصوهم. دونك لا اوسي ايروبورتوير حتى هي. دونك هنا ديال تو سكي ايريان. بلاتفورم دو جروباج او تيرمينال دو ديبار. دونك هنا شي مرات اوسي كنخلصوا دي فري ملي كنبغيو نجمعوا واحد السلعه باش دير ديبار لواحد البلاصه. ترونسبور برينسيبال اما ماريتيم ايريان فيروفيير ولا روتيي. اسيورونس دو ترونسبور سي تري امبورطون لان هي اللي كتحمي لينا السلعه في ديك الطريق باش توصل لينا لعند الكليون. باساج بورتوير يعني شي مرات اوسي كما قلنا ملي كنبغيو نخرجوا من واحد المرسى ولا ندخلوا لواحد المرسى خاصنا نخلصوا واحد المصاريف. الوغ هنا كتهضر في الديشارجمون. فورماليتي دوانيير بوست اشيمينمون. الوغ هادشي ما تحفظوهش لان الاساس فينا هو غيجي في لي فورمول اللي غنهضر لكم عليهم ابري هذا. دونك هذا هو اللي خاصو يتحفظ
باغ كور. علاش؟ لان هذا هو الاساس في الحساب. بيان سور مره كيكونوا دي فري كيبانوا زايدين على حساب ليكزارسيس، ولكن الاساس هو هذا. الوغ عقلوا شنو قلت لكم قبيله، كاينين دي زينكوتيرم اللي كيكونوا غير ماريتيم، يعني فاس، فوب، سي اف ار و سي اي اف. لو ريست كله كتستعمل في لي مود دو ترونسبور الاخرين. الوغ نمشيو للاول، او اكس دبليو كيفاش كيتحسب؟ دونك كنديروا غير لا فالور ديال السلعه اللي صايبنا زائد لومبالاج. اوكي، لومبالاج اللي بيان سور اللي مصايبو الفورنيسور. الوغ باش ندوزو لاف سي ا كنكونوا ديجا حسبنا او اكس دبليو، كنحطوا او اكس دبليو كنزيدوا عليه شارجمون في الموين دو ترونسبور ناسيونال، البري اشيمينمون يعني الطريق اللي غياخدها من لوزين ديال الفورنيسور حتى للمرسى ولا البلاصه فين غادي تامباركا السلعه. فري ديال ترانزيتير شي مرات كيكونوا عندنا خاصنا حنا نتكلفوا به الا بغينا ندخلوا ان انترميديير في الترونسبور، دونك كنخلصوا حنا لي فري دو ترانزيتير حيت حنا ما بغيناش نتحملوا المسؤوليه ديال الترانزيت، غنعطيوها لواحد اللي سبيسيال زعما اللي بروفيسيونيل في لو دومين. الوغ وعاد كنتكلفوا بلا دوان اكسبور. دونك هنا سالاو لي فري اي لي ريسك ديالنا، ساليناهم هنا. غتبدا الا اختارينا فاس غناخذوا اف سي ا اللي ديجا حسبناها بهذه الطريقه، او اكس دبليو زائد هاد لي زيليمون كاملين. دونك كناخذ اف سي ا وكنزيد عليها ديشارجمون لا ميزاكي، يعني ملي كنوصلوا للمرسى كنديشارجيو السلعه كتسمى ميزاكي اولا ديشارجمون. الوغ هادي فاس. علاش سمينا ديشارجمون؟ لان كنديشارجيو غير من الكاميون، باقي ما طلعش النافير. الوغ نمشيو لينكوتيرم الاخر، فوب. الوغ فوب كنكونوا كما قلت لكم ديجا حسبنا فاس، ها هي واللي درنا فيها اف سي ا زائد هادي، دونك كنديروا فاس. الوغ ما تنساوش قلت لكم قبيله، ها هي كتبتها لكم هنا، هادي راه غير الماريتيم هي وهاد فاس هادي. اوكي. الوغ باساج بورتوير شي مرات كيحسبوا لينا دي تاكس كما قلنا باش ندخلوا للمرسى، وعاد ملي كندخلوا للمرسى كنخلصوا سكون ابل لومباركمون اللي هي ميزافوب كنسميوها اوسي لومباركمون باش تطلع السلعه في النافير. دونك هنا سالات لا ريسبونسابيلتي ديالنا فاش طلعنا السلعه في النافير. ندوزو لسي اف ار. سي اف ار قلنا ماريتيم، دونك غناخذ فوب من هنا هاد لي زيليمون كاملين وغنزيد عليهم لو فريت ماريتيم اللي هو لو فريت برينسيبال. سينو الا كنا كنحسبوا لايريان ولا الغوتي ولا الفيروفيير غناخذ من اف سي ا، يعني ما غنستعملش فاس وفوب حيت هادو اصلا ما غيكونوش، هادو غير ديال الماريتيم. دونك غناخذ مثلا الا كنت بغيت نحسب السي بي تي غادي ناخذ اف سي ا غندير او اكس دبليو زائد شارجمون بري اشيمينمون فري ترانزيتير دي دوانمون اكسبو ونيشان غندوز لهنا الفريت برينسيبال. سينو غديروا كما كتبت لكم هنا اف سي ا زائد دي شارجمون دو بري اشيمينمون، يعني من نص السلعه لديك البلاصه فين غادي نامباركيها غادي نديشارجيها، دونك حتى هي كنزيدها مانيطونسيون دو ديبار اللي هي لومباركمون زائد الفريت برينسيبال. دونك دون تو لي كا راه هذه هي الطريقه باش غنحسب. دابا ندوزو للسي اي اف. سي اف ار كتجي مع السي اي اف، سي بي تي كتجي مع السي اي بي. دونك هنا قلنا في السي اف ار كيتزاد لاسيورونس. باش ندوزو للسي اي اف غناخدو السي اف ار اللي حسبنا الفوق وغنزيدو عليها لاسيورونس غتولي سي اي اف. صافي دير كو الفورنيسور كيخلص لك حتى لاسيورونس ديال الترونسبور. الا كانت سي اي بي كناخدو سي بي تي اللي حسبنا هنا وكنزيدو عليها لاسيورونس غتولي سي اي بي. اوكي. carriage and insurance paid to يعني fret et assurance payé jusqu'à. حيت ديما في لي زينكوتيرم باش ناكد على هذا لو بوين ديما كنديروا من مورا لينكوتيرم كنديروا البلاصه فين غتليفغ السلعه. مثلا قال لك فاس اش من بور خاصني نكتب فاس اش من نافير، دونك ديما كنحدد البلاصه فين غادي تكون السلعه في كاع لي زينكوتيرم كلهم. هادشي غنشوفوه اون ديتاي في لي زيكزيرسيس. الوغ سي اي اف دونك قلنا سي اي اف و سي اي بي كتزاد لاسيورونس. دي ا تي دابا ديليفري اتيمنون يعني كنليفريوها في واحد لو بور ولا في واحد لايروغار ايتترا. الوغ سي اي اف اللي خدينا هنا كنزيدوا عليها المانيطونسيون ا لاريفي اللي هي الديباركمون، يعني ملي كنوصلوا خصنا نهبطوا ديك السلعه من الباطو ولا من النافير، دونك غنزيدوا عليها ديباركمون. الوغ الا كنا حسبنا كنحسبوا في ان اوتر مود دو ترونسبور ماشي ماريتيم، دونك غناخذوا السي اي بي اللي حسبنا، دونك هاد لي زيليمون كاملين اللي قبل زائد ديباركمون. اوكي. نمشيو للدي ا بي دابا. دونك غناخذ عاوتاني هاد دي ا تي اللي حسبت هنا وغنزيد عليها شارجمون فاش في لو موين دو ترونسبور برينسيبال، لان ملي وصلنا هنا في الدي ا تي درنا هبطنا السلعه من الباطو مثلا وحطيناها،
الوغ باش نهزوها نديوها للكليون خاصنا نشارجيوها دونك غنشارجيوها في كاميون ولا في شي موين دو ترونسبور ناسيونال دونك تتسمى شارجمون وغنديروا ليها الديبار نديوها من تما لوزين ديال لاشتور اللي هو لوزين ديال الكليون دونك تسمى البوست اشيمينمون بوست اشيمينمون هو الطريق من المرسى اللي هبطنا فيها حتى لعند لوزين ديال الكليون alors بقى لو ديرني انكوتيرم اللي هو دي بي هنا قلنا الفورنيسور كيتكلف لك بلوبيراسيون كامله دونك غيدير كاع لي زوبيراسيون كاملين وهنا شدينا الدي ا بي يعني فاش وصلنا للدي ا بي غنزيدوا عليه لا دي دوانيير امبور يعني شحال خلص لينا باش يدوز السلعه في الديوانه ديال لامبورطاسيون ديال الاستيراد وبهذا غنكونوا سالينا لي زينكوتيرم دابا غادي نتلاقاو باش نهضروا على لي زيكزيرسيس في لا فيديو الثانيه ميرسي بوكو